سڵاوتان لێبێتە بەڕێزانم، کاتان باش. محەممەد علیم، وەکو هەمیشە بەرنامەی چاودێرتان پێشکەشەکەم. خۆشەویستان، دروست لە گەڕەکی عروبین، ئێرە پشتی منەوە بازاڕێکی فراوانە و لیژنەکانی تەندروستی کەرکک بە سپاسەوە ئەمڕۆ هەڵمەتێک لێرە لەم گەڕەکە ئەنجامەدەن لە گەڕێکی عروبە، بۆی ئەمڕۆ باشترین تەندروستی لە خزمەتی هاوڵاتیان بوونی هەبێ. چێشتخانەکان لە فەخانەکان سەرجەمی بەسەرەکەنەوە لەگەڵ هۆبەی دوو بە سپاسەوە دکتۆر سینان سەرپەرشتیەکە بە هەماهەنگی لەگەڵ دکتۆر وەلی لێپسراوی کەرتی دووی تەندروستی کەرکک. تەندروستی کەرککیش وەکو هەمیشە لە خزمەتی تەندروستی هاوڵاتیانە بێت. بینەر بن. دکتۆرە بە چی تایە؟ ئەوە سەڵسەیە. سەڵسەیە. تاریخە منتهي. يعني بەسەر چووە. وهذا يستخدمون في الاكلات. أكيد. لحم العجين. أكيد. يخلون أكيد. فوقه. صح. يضيع. صح. هو معلب، ما نعرف مصدره منين. صح. هذا من هذا مكسبير، صح، منتهي. الشهر السابع منتهي. هذا expired وذاك expired. هذول نفس الشيء، الملاحظة اللي هذاك اليوم. أي نعم. نفس الملاحظة بدون تاريخ. صح. فهم. إتلاف. إيه، نفس الشيء اتلاف راح يصير. ئەتلاف. هەر خۆراکێک بەڕێزان کۆدی expiry پێوە نەبێ فڕێدرێ، یعنی ئەمە قبوڵ کراو نییە لە ڕووی تەندروستیەوە. چاودێری بەشی تەندروستی کەرکک ئەم بابەتە قبوڵ ناکەن، ئەڵێ کۆدی expiry پێوە نییە دەبێ فڕێ بدرێ. ما تاخذ وصل وياك؟ لا ما شلون؟ يقولون قيمه مو لحم. إيه، لازم تجيب وصل من عند خي. انا قلت المكان مجاز اللي تاخذ منه. من المجزره. ما يخالف، المكان اذا مجاز من المزرد يجي ينطوك وصل حتى تجيب ما المواد. يقولون قيمه ما يحتاج يعني. ما ينطون، ما تجيب منه. بس لحم. لازم. ما أعرف. لازم وصل به. ما عندي هاي المعلومه. حتى احنا بنتاكد بانه هذا من مكان مجاز. صح. تمام. لا يقولون ما يحتاج، يقولون كل ال من يقول لك اسم شو اسمه؟ انطيني اياه، اسم القصاب. لا عاد من يجيب لك اياه؟ هم جماعه يجيبوا زي تاكسي. تاكسي؟ اي. ما بيوصل. لا. يصير. لا. يلا يصير اتلاف، هذا مصدر مجهول. ما بيوصل؟ لا، اي شيء قايلين، اي شيء ما بيوصل نتلفه راسا. ما عندي هاي المعلومه. اي لا، ما عندك سجل؟ سجل صحي ما عندك؟ بل عندي. تمام. هذا العجانه. اي نعم. لازم كاش. هذا لازم كاش يصير. هسه هذا اذا يفتر بيه عجين هذا اوتوماتيكيا راح يوقع بيه. لا. تمام. قبل لا عجينه اصلا يعني. اصلا ما يصير، هذا ممنوع هنا. هذا لازم يصير مي حار بارد له عجانه وكاش يصير. هذين بلوكات شنو هنا؟ على مود الماء من نقص الداعي طخه. ما يصير، عندك مخالفات هواي. هل هو هذا بيت شنو بالاصل؟ اي يمكن بيت مسوي محلات. دا تشوف الرطوبه مالتك، شوف وين واصل بصف المجمده. صحيح، هذا جسر حجر. هذا لازم يتعالج، ما يصير، وهذا نهائيا ما مقبول. تمام. زين، وعندك اتلافات همين. وحدك تشتغل هنا؟ ايوه. صيداري كفوف؟ اكو موجود. ليش ما لابس؟ لا لابس، هسه نزحنا من جيت ما شفتني. الموجودة هنا الملاحظة شنو دكتور؟ مسوي جيزر هنا. هذا جيزر يعني. هذا جيزر هسه. صح. وين مخليه؟ بالقاع. صح. زين، لا سمح الله جهال يجون ما يعرفون. أكيد. ايدهم او رجلهم يطق به يموت هنا. يعني هذا الكهرباء موجود. هذا كهرباء موجود، واذا صار مطر او مي يطخه هذا كله يصير كهرباء. أكيد. تشوف وين دا يروح. صح. لك هذا ما يصير، هذا باكر فورا طلعه. زين، هذا ما يصير، هذا كارثه معود. انت مو تغسل شو اسمه المحل مالتك، المي وين يروح؟ هو يجي لنا صحيح. تمام، يلا، والغاز هم ما يصير. هذا الغاز ابعده. وين تخلي الغاز؟ الغاز عندك جوا همين. اي خليه هنا. زين الغاز يم النار شو يسوي؟ والله شو اسوي؟ لا ابعده، خليه هناك او طلعه برا، خليه برا. زين؟ يلا هاي كتبنا لك اياه. لێرە کۆمەڵی تێبینی هەبوو، دکتۆر سینان بڕیاری لەسەردا، بڕیارەکانیش هەر بۆ بەرژەوەندی خاوەنی چێشتخانەکەیە. لە هەمان کات ئێرە شوێنی دروستکردنی کولێرە بە قیمەیە، واتە لحم العجین. کۆمەڵی ڕێنمایی پێدرا و کۆمەڵی خۆراکیشی دەستی بەسەرە ئاگیرا لەبەرەوەی شیاو نەبوون بۆ خواردن. ئێمە جارێ لە بەرنامەی چاودێر لەگەڵتان بەردەوامین. بەڕێزان ئێمە جارێ بەردەوامین. ئێرە سەرتاشە، لیژنەی تەندروستی کەرکک هاتوونەتە ئێرە بۆی زیاتر بابەتەکان وەکو خۆی بگوازنەوە. شكو دكتور هنا؟ هذا ما عنده اجازه. هو محل حلاقة؟ محل حلاقه، بس شوف الوساخه، شوف الوساخه، وهذا ما يصير قايلين disposable يصير. هذاك شفته إيه. كلش وسخ، كلش وسخ، كلش كلش. شوف هذا اللي يستعملونه. مزيل. وسخ. هو يحتاج ازاله هذا. هو صح. بالضبط. هو هذا يحتاج تلاف تلاف. ينظف. بنتلف لون. صح. هذا راح ينتلف هسه. طبعا غرضك كلش وسخ، اغلاق يصير هسه حاليا فورا هم. يعني اغلاق. إيه، إغلاق. حاضر. اي اغلاق، راسا اغلاق. ئەغلاق. بەڕێزان ئەم سەرتاشخانەیە داخرا لەبەرەوەی کۆمەڵی پێشەرکاری تەندروستی تایە، لە هەمان کات مۆڵەتی فەرمیشی نییە. ئێمە جارە لە بەرنامەی چاودێر لەگەڵتان بەردەوامین. بەڕێزان لە گەڕێکی عروبە هەڵمەتی چاودێری تەندروستی کەرکک ئەنجامە درێرە لەفەخانەیە. لەفەخانەکە ئیتر گەسی مریشک و هەموو ئەم بابەتانەی لێیە، خۆراکی جۆرا و جۆر لێرە هەیە. دکتۆر لەگەڵ تیمەکەی خەریکی ئەوەن کە پشکنین بۆ خۆراکان ئەنجامەدەن. اجازه عندك؟ خاوەنەکەی ئەڵێ چی بە من ئەڵێن من ئامادەم جێبەجێی بکەم. وهذا حايط. مش موجود بس داخل. خليه يصور المجمده كافي. دکتۆر سینان ئەڵێ بەس کامێرە بێتە پێشەوە خۆی بڕیاری ناو ئەم بەفرگرە بدات. ئەمە ناو بەفرگری لە فەخانەیەکە بەم شێوەیە کە ئەیبینن. لیژنەی تەندروستی کەرکک ئەڵێ ئەمە پێشێلکاریە و ژەهر بە هاوڵاتیان ئەدات. لێی ڕازینین بە شێوەیەکی گشتی. هاي ايش موجود بيدك؟ هذول شنو؟ شعب شعب. ايش قد صار لهنا؟ مباحث. ها؟ مباحث شعب بس. لا تتقدم، خليك يمك. هو تدري شو شلون يقول؟ ريحه بي؟ هو تدري شو شعب يقول؟ افتح والله شوي. لا لا. يقول انا اخذه من القصاب اليمي، والقصاب اليمي احنا من جينا اصلا عزل، لو مو مخالف هو كان ما يعزل. والله المطعم قبل عزل خابروني الله شاك عزل، قلت والله ما عزل. اذا عندي ملاحظه غلط خابروني غير واحد خبر، قلت اي شيء غلط خلي يجوا يقولوا لي عليه، صح ولا لا؟ هذا اولا كيس اسود ما يصير. مطعم انا احب الملاحظه، انا جالس اطلع أتلف. اتلف. هذا ما يصير. صح. زين. والمجمده مالتك بريحه، لو تشوف حاله شنو هذا؟ هذا ان شاء الله. لا. مو قصه تنظيف، انت محلك مخالف. هذا شنو؟ هذا شينكو. هذا شينكو. هذا وراه شنو؟ هذا محل قطعين، يعني محل ايش كبير. قد مساحته هذا؟ عندك اجازه؟ لا ما عنده. اغلاق. ما ماكو عنده اجازه، عنده. في مخالفات اصلا، هذا ما يطلع له اجازه. والحل؟ والحل لازم يرتب، ما يصير هذا. محل صغير يعني. اني عندي شروط. صحيح. قوانين. انت فتح على باب الله، انا ما عندي مشكله وياك. صحيح. بس على هاي الشروط انا ما راح عمل. انا مشتغل ناطق بوزي، مشتغل يعني كل مطاعم مشتغل فيها. ما عندي اشكال. نظيفة. الله يرزقك. إيه. انا ما عندي اشكال وياك، بس على هذا الشروط انا ما اعطيك اجازه. لا، قول ولا محل. شو اسوي؟ قول لي. هذا المحل ما يصير. قول لي شيل هذا. عمي هذا المحل ما يطلع له اجازه، اجيك من الاخير. انا صاحب عائله، إيه. ايجار بيت، شو تقول لي يعني ما اشتغل بطل؟ لا اشتغل غير مكان، انا اجي. ماكو والله ماكو. بلي محلات اكو، ليش ماكو؟ والله ماكو. لو تخلي لك عربانه احسن من هذا الحال، هذا ما يصير. عربان هم تراب ما تراب. هو انا دا اقول لك مثلا، دا اقول لك. انا حتى قص مالي برا ما طلع برا، والله يا جماعة يقول طلع برا تبيع، اقول لا ما طلع برا، تراب هذا هو لو ما يعطيك طلع. مساحة نص متر بعد. ما ينطي والله، اقول له ينطي ما ينطي. هذا شنو معلق هنا؟ بالقوة محصلانه، هذا جديد جدا باسطرمه، ايش جابوا من قوريا جابوا. شوف بعدين يعني بعدين ما صاير هذا، هو يعني هو يتعلق حتى بالسوق يتعلق، هو يتعلق هذا حتى بالسوق يتعلق هذا ما يصير ثلاجه مجمده. هذا باب مو؟ اي لا هذا السد، هذا المطبخ. هذا ينسد. اي يعني باب. اي. إي، هو بس محل ما القدوته عادي. مسوي بابا من باب مسويه. وبلاستيك اصلا ما يصير هذا هذا يشيل هذا. هذا لو تشوف هذا لاحمينه منه، هذا محترق دا تشوفه. هذا قد ما اي هذا لو يحترق هذا بنزين. صحيح. انت هم لا سامح لا تحترق وياه، هذا ما يصير. هذا ان شاء الله تبعني. زين. هذا اتبع. فالقي لك فتحه. هناك وخليه. طالع والله قبل ما تجي راح اسوي الصونه كله برا، المحل صغير كله راح يذب برا. هاي الاحسن. إيه، ما تطلع تجي قيام القي كله برا لك تلقاه. محل، هذا المحل ما يطلع له اجازه، هذا من الاخير والله ان اجيتك شاء الله. ما يطلع له اجازه، هسه راح اغلقه. بەڕێزان ئەم دوکانە کە دوکانی لەفەیە بڕیاری داخستنی بۆ دەرچوو، بەشێک لە خۆراکانی دەستی بەسەرا گیرە، یەک لە بەرەوەی زۆر پاک و خاوێن نییە و مەرجە تەندروستیەکانی جێبەجێ نەکردو، دووش لە بەرەوەی مۆڵەتی فەرمی نییە، شوێنەکەی شیاو نییە بۆ لەفەخانە، ناوی بەفرگرەکەشی زۆر وێرانە کە بە چاوی خۆتان بینیتان. بۆیە لە کۆتا ئەم جێگایە کە دووەم جێگایە ئێمە سەردانی ئەم شوێنەمان کردووە لە گەڕێکی عروبە، بڕیاری داخستن بۆ ئێرەش دەرچوو. جارێ بەردەوامین. ڕێزان لە گەڕەکی عروبە هەر هەڵمەتەکە بەردەوامە و بەهەمان شێوێرە لە فەخانەیە لیژنەکانی تەندروستی کەرکووک دیارە بە وردی پشکنین بۆ هەموو خۆراکانەکەن لێرە و دکتۆر سینان سەرپەرشتی هەڵمەتەکەکە بە هەماهەنگی دکتۆر وەلی کە جەنابیان لێپرسراوی هۆبەی دووی چاودێری تەندروستی کەرکووکن دروست بۆ ناو بەفرگرەکە و پشکنینی خۆراکان بە شێوەیەکی گشتی. ايش موجود بيه دكتور؟ هذا شو يسوي هذا جو؟ هذا بردان يجوز. هذا expire. دابينه جو. expire، هذا هم يصير يتلف وانا صاحبه. سەیر لەم بازاڕە وەیە دەست بۆ چی شتێکی ئەبرێت expire، یعنی هیچ شتێکیان کاتی کۆدی expire ەکەی ئەوە نییە مابێت، یعنی ساوت دکتۆر دەستی بۆ برد ئەوەی کە تایەتی expire ە، هیچ شتێکی وەکو خۆی نەماوە. تعفن والله. تعفن. اي والله هاي تعفن. کە ڕووی گرتووە خەراپی خلي لو يجي الكاميرا من القرب خلي یعنی ئێستا خلي يشوف. یادەی هاوکارم یا هاورازی هاوکارم بە ئەرک نەبێ، ئەوە هەموو ئەو کەڕۆی کەیبینن بەقەدە و بەفرگرەوە سەرجەمی بەسەر چوون و پیسیە، بۆیە دکتۆر پێی نییە مەحاڵی بەفرگرەکەیان بێت. هذا ما عنده اجازه ولا عنده بطاقة صحية. ما عنده اجازه؟ اي والبناء تشوفه كلش وسخ، ما بي اي شروط صحية امنه. البيت راح ينباع، راح يفلشون يعني. أد يلا هسه انا ما اعزلك منه، يصير اغلاق، راجع الدائرة حتى ترتب امورك زين. ما عندك اجازه ولا بطاقة صحية، تشتغل على الله، الله يرزقك، بس الله يرزقك، بس هذا البرة الشوايه وعرب هذا ما مقبول نهائيا، نهائيا ما مقبول. طفي ضوء، خلي ايش عندك برا يدخلوه جوا، راجع الدائرة باكر. يلا اغلاق. اغلاق. إيه. نفس الحال. نفس الحال، نفس الحال. طبعا بەڕێزانە ما سێم شوێنە لێرە لە گەڕێکی عروبە بڕیاری داخستنی بۆ دەرکرا، بۆیە شیاو نییە هیچ دوکانێک مۆڵەتی فەرمی نەبێ و لە کۆتاش بڕیاری تەندروستی ئاگشتیە و یاسا هەیە ژەهر دەرخواردی خەڵکیش بدەن، نازانم تر وجدانیان لەکوێ. نعم دكتور. وهذا الهيتر مخليه للزبون، يعني مدلل الزبون. والله ايش اقول لك بعد يا اخي، ما يصير والله ما يصير. مو هذا مو كهرباء، شلون تخليه هنا؟ يلا ناخذ اجراء عليه، خليه طفي الضوء، بس دخل عربانه هم عربانه شو يسوي برا؟ هاي ستوته مو عربان. ستوته؟ اي ستوته مو عربان. أو ما انتبهت عليه. لا يعني اي ستوته. لحظة تطلع بيها تطلع إيه. تروح. هاليوم لا تروح لعد. لا انا ما اروح. هاي متواجد 24 ساعه. کۆتا بڕیار داخستنە بەڕێزان بۆ ئەم جێگایە، ئێمە جارێ لەگەڵتان بەردەوامی بینین. تیمەکانی تەندروستی کەرکک لۆگۆی داخستنیان لەم دوکانەشدا کە فرۆشتنی لەفەی سەر شەقامەکان بوو، بڕیاریاندا کە دابخرێ لە بەرەی مۆڵەتی فەرمی نییە و زۆریش لە ڕووی تەندروستیەوە خۆراکانی خراپ بوو، بۆیە لە کۆتا بڕیار بڕیاری تەندروستی کەرکووکە بڕیار داخستن بۆ سێم شوێن لە گەڕەکی عروبە دەرکرا. لۆگۆکەشی لێ بکرێتەوە، واتە ئەو قوتایی کە پێوەیەتی ئەدرێت بە دادگامە ڕێنمایی چاودێری تەندروستی کەرکووک. ئێمە جارێ لەگەڵتان بەردەوامین. بەڕێزان لە گەڕەکی حیساباتین، ئێرە دووەم جێگامانە لەم هەڵمەتە. لیژنەکانی تەندروستی کەرکووک پشکنین بۆ سەرجەم خۆراکانەکە. ئێرە نازانم زۆر تاریکە، نازانم مەخزەنە کۆگایە، هەر شتێک بێت لی تێناگەم، بەڵام ئەزانم دیوی پێشەوەی چێشتخانەیە. هذا مطعم. هذا مطعم. مطعم إيه. بس مطعم حاليا فارغ، ده يشتغل بالواجهة على الرصيف. أي. داخل المطعم كله فارغ. كله فارغ. اي، وكاتله الوساخه، وساخه غير طبيعيه، يعني في ريحة، صح. ريحه ومجاري مفتوحه. صح. ئەوە کۆی بینن بەڕێزان، ئێرە چێشتخانەیە، دیوی پێشەوەی واجیهەکەی خۆراکانی لێیە. ئێرە خانووە ماڵە، نازانم پشت با بڵین بەدەم چێشتخانەکەوەیە، ئێرە هیچی لێ نییە. هەوڵەدەین بچینە پێشەوە، دیوی پێشەوە بگوازینەوە، بینەر بن. صداري لا كفوف، شلون تشتغلون؟ منو منطيكم اجازه؟ مو حقك، الناس دا ياكلون منا، انت داخل مطعم زباله، مزبله. لا هاي مزود، هاي ما نشتغل جوا، هذا مزود. وين تشتغل بعد؟ على الرصيف؟ هنا يعني. انت ماخذ الرصيف، ليش ما تشتغل جوا؟ مو عندك مساحه؟ والله هو شوف على الشارع على مود هذا. يعني اذا تشتغل جوا الناس ما يشوفوك، هذا مو منطق، مو منطق يا اخي. يعني هسه انا لا عندك اجازه ولا عندك، هسه اذا بيك مرض لا سامح الله انا منين اعرف؟ ما اعرف. والله صحيح. تمام؟ هسه هذا فوق، شوف الدهن، هذا كله دهن. هذا دهن دهن كله دهن. شوف الكاميرا، خليه يقترب، خليه يشوف بس الجو. صح. على هذا اللي جاي. دکتۆر کامیرەکە نەتگرێ برای بەڕێزم طبعا. يعني هسه هذا من يوقع وين يوقع؟ هذاك والدجاجه هسه انت جاي تخليه يصير حر، ينزل الدهن كله فوق، هذا يصير نظفه على الاقل، نظفه. واتا بەڕێزان پیسی و چەوری ئەو نظفه هذا شوي، نظفه على الأقل. تنظيف مریشکە کە دابەزێ دابەزێتە سەر مریشکەکە، بۆیە على الأقل دکتۆر هسه پێی فد شيء گونجاوی نظيف ئەڵێ هیچ يصير. نەبێ پاکی کەنەوە. هم مرات واحد يسكت يقول هذا نظيف مو تمام، لان هذا المكان كله حراره، هذا دهن ينزل فوق الدجاج هم يتوسخ كله. اكو شيء واحد يسكت يعني يباوع على شيء نظيف يقول يابا التزم بهذا الشيء، بس هذا شلون اقول لك التزم اذا انت ما مرتبه؟ تمام، طفي الضوء. تیمەکە لا في بڕیاری تەجیب. ئەوەیان داوە کە دابخرێ، ئەڵێ یاڵا. دەبێ بە کۆی دەنگ بڕیاری ئەو داخستنیان بۆ ئێرەش دەرکردووە لە گەڕەکی حیساباتی ئێرەش فرۆشتنی مریشکی برژاو، بۆیە کۆتا بڕیار بۆم شوێنە لەبەر پابەند نەبوونیان بە مەرجەکانی تەندروستی و ڕێنمایە تەندروستەکان بڕیاری داخستن بۆ ئێرەش دەرکرا. بینەر بن جارێ بەردەوامین. الرصيف ماخذيه مسوينه مطعم. زين ليش ما يشتغلون جوا؟ هو هنا المشكله، يعني ليش ما يشتغل؟ ما عنده اجازه. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. عندك اجازه؟ Yok şimdi olabilir. طاقه صحيه. Yok bir şey yok. Yok. Ben nece işlesiz? Kim dedi işlevin rasifte? Vallahi çoktan mı değil? E neçe ildi macal verdik size, yardım ettik size. Tamam var. E, yani neçe il, özü sen neçe il? Ha, صار لك كم سنه؟ سنين. اي سنين. اعطيناهم مجال وكذا وقالوا وضعنا هيك، اعطيناهم مجال بس اللي حدث لا راجعوا ودا يشتغلون. راح ناخذ باجراء بعد خلاص، يعني يغلق هذا من خلي يراجعون الدائره، نعطيهم تعليمات على ما يفتحون. الشوايه كذلك هم وسخ. تشوف الشوايه هذني اصلا منتهيات. هذني منتهيات. صح. زين شوف الحاجه. زين اذا يرجع يشتغل مثلا يطلع اجازه شو يشتغل هذا؟ لا ما يصير برا بعد. ما يشتغل جوا يشتغل. الشواي يدخل جوا يسوي دكت، الدخان يطلع فوق. بس هسه حاليا هو ماخذ الرصيف، هناك الرصيف كله صاير طين. صح. الكاشي منكسر. صح. زين يعني هذا الحال مو مقبول. حتى البيوت يجوز يخرجون من هذا بيوت الدخان. شارع هسه احنا مو جينا من هناك. صح. الدخان مال المنطقه. زين خلينا نشوف الجو هم. تمام. طبعا بەڕێزان بە هەمان شێوە دکتۆر ئاماژەی بۆ ئەو شوێنی مریشکی برژان نەکرد، ئەڵێ هەر هەمووی چەوری و پیسیە، شیاو نییە بۆ برژاندن. دیوی ژوورەوە پشکنن ئەگەر ستاف هاوکارم بێ لێرە لە دیوی ژوورەوە. الدكتور هذا دجاج؟ دجاجي بس خلينا نشوف دجاج حي. لو وصل عند وين؟ شوف وصل عنده بالدجاج، وصل. لازم يكون عنده وصل؟ اي وصل مكانه مو نظامي. زين دكتور ولي. نعم. بدون زحمه، أنا لاحظت هذا الموجود الريشه، يعني الريشات موجود بهذا يتنظف يتغسل او هيك يخلوه؟ لا هيك قبل يشوه على النار هو يستوي وياه، طعمه يختلف من يطلع يعني يطلع احسن سم. اي يعني يصير فطعم خاص بيه. طبعا بەڕێزان تێبنی بچووکتان بۆ گوازمەوە مریشکەکە تا پەڕوش مووەکەی پێوەیە. دکتۆر وەلی لێ هەر بەم شێوەیە ئاماداکرێ و ئەدرێ بە خەڵک. شلون ضارب؟ ڕاستە شوێنی پێوەیەکەوە لە تێکچوونان نزیکە، بۆیە بە شێوەیەکی گشتیەوە تەندروست نییە بدرێت بە هاوڵاتیان. نەخۆشیش پێوەی دیارە. تەنانەت بیشی بینن ئەڵێ ئەزانێ گۆشتەکە تێک چوو بێت یاخود نا، ئەڵێ تێک چووە مریشکە، ڕەنگە بەم شێوەیە بدرێت بە خەڵک. ئەمە بۆ خۆی قبول کراو نییە، دکتۆر پێی قبول نییە. محمد عيني. نعم. هذا اخر اختراع. شنو الاختراع بالله؟ خلينا نشوفه. هذا من هناك المي يجي ينزل. وطبعا المي يروح بالقاع لان اصلا الصونده ما داخل المجاري. نافوره. اي بالضبط. هذا اخر اختراع لهم. والله حرام يشتغلون هيك وناس دا ياكلون منه. شوف حاله. صح وسخ. پێشێلکاریە تەندروستیەکان زۆر زۆر لێرە لەم ماسی فرۆشە فرۆشە. بۆیە دکتۆر پێی قبوڵ نییە، ئەڵێ ئێمە پێمان قبوڵ نییە. غەلق دکتۆر ئەڵێ داخرێت. غەلق راسا غەلق. ئەمڕۆ ڕوومان لەر شوێنێ کرد بێ لیژنەکانی تەندروستی کردبوو بڕیاری داخستنی بۆ دەرکردووە. پێمان بێ بەختەکەی ئەوان بەو شێوەیە گڵۆپەکەشیان پێ کوژاندنەوە، بۆیە لە کۆتا بڕیار بۆ ئەم شوێنی مریشک فرۆشە داخستنە. بینەر بن. بەڕێزان هەر لە گەڕەکی حیساباتین ئێرە شوێنی ئامادەکردنی شیرینیە. لژنەکانی تەندروستی کەرکووک بە شێوەیەکی ورد بەدوای شوێناگەڕێم کە شیرینی لێ ئامادە ئەکرێ. ئەڵێن لێرە تەنها فرۆشتنە، دروستکردن نییە. واتە ئەم جێگای دکتۆر سینان الآن افتهمت منا الموجود معرض مجرد بيع، مو المعمل بسكان. استاذ ولي راح يتابعه باكر. اي اي باكر هم نروح لزياره، باكر هم نروح لزياره ما دام معمل هناك نروح هناك. تمام. نشوف الاجراءات، اذا اجراءات سليمه ما عندنا مشكله وياه، اذا عندنا مخالفه ناخذ اجراءات عليهم. حيل زين، احنا وياكم دكتور نستمر. ئێرە تەنها فرۆشتنە و ئاماژەیان پێکرد شوێنی ئامادەکرد، شوێن دروستکردنیان لە شوێنێکی جیاوازە، ناونیشانیان وەرگرتوو بۆی لەوێ زیاتر بنکۆڵکاری لەم بابەتە تەندروستیە بکرێت. ئێمە جارێ لە بەرنامەی چاودێر لەگەڵتان بەردەوامین. بەڕێزان ئێرە شیرینی خانەیە، شیرینی مەنیە و لجنەکانی تەندروستی کەرکووک هاتوونەتە ناو ئەم شیرینی خانەیە بۆی زیاتر تەرکیز کەنە سەر بابەتە خۆراکەکان. دکتۆر سینان. كفوف؟ اي كفوفك وين؟ كفوف كفوف. شلون تشتغل باليد؟ الصدرية ما عنده، كفوفها ما عنده. ايش قد عمرك؟ 20؟ عندك بطاقة صحية؟ لا لا، هذا وياي ابن اختي جاي. عنده يروح يروح. لا هو دي شو اسمه جاي يروح وياي يساعدني يروح. عندك بطاقة صحية؟ انا لا ما عندي. هو جاي احنا يومين ثلاثة. انت ما عندك. انت ما عندك. ابن اختك ما عندك. يلا هسه ناخذ عليه. ما لا اطرافه كاشي ولا محزن. يعني الف مرة بلغناهم، الف مرة بلغناهم. ها يخارف نطلع فوق. عنده مخالفات هم. دکتۆر ئەڵێ بابەتی پێشلکاری زۆریان هەیە لە ناو ئەم شوێنی دروستکردنی کێک و شیرینەمەنیەکانە، پێشلکارەکانیان لا زۆرە. ئەڵێ لە قاتی سەرەوە بابەتی تر هەیە، ئەچینە قاتی سەرەوە بۆی زیاتر بابەتەکان بۆ ئێوە بگوازینەوە بینەر بن. بەڕێزان ئێرە قاتی سەرەوەی ئەم شیرینی فرۆشەیە کە وەکو خوارەوەی دوکانە، لە سەرەوەش قاتی هەیە و خۆراکی لێ ئامادە ئەکرێ. دکتۆر يصنع هنا؟ كيك معجنات. معجنات تحضيرية. ها معجنات تحضيرية، بس بهيك مقبل ذاك بحبس الزنجار. شنو الملاحظة دكتور؟ هذا كله زنجار. زنجار. اي زنجار. ها تعال شوف شوف. هو دكتور هذا شنو هذا؟ هو هذا الجهاز يطحن شو اسمه فستق. وين صاحبه؟ لعد مال طحن مال فستق. فستق اي يطحن اي زين. ما تشوف الزنجار مالته؟ احنا نستخدمه يعني يوميا. هاي الصبح مالته يا اخي ما يصير زنجار، كله زنجار. شلون تستخدمه؟ اريد افتهم. هسه الجو استخدامه قليل هذا، مو يعني احنا بالطاحن حتى لو بالشهر مرة هم بالطاحن. دکتۆر تێبینی لەسەر ئەو دکتۆر تێبینی لەسەر ئەو ئامێرە هەیە، ئەڵێ ژەنگ نطلع. اي هذا كله زنجار تشوفه. نعم. كله وساخ. انت شوف الجو الاسنان مال شو اسمه الطاحونه. نعم. خلي الكاميرا يجي يتقرب من يعني من داخل، خليه يطلع لك المشاهدين يشوفونه. تمام دکتۆر ئەڵێ با کامێرا بە چاوی خۆی بیبینێ، منیش هاورازی هاوکار منێرمە ناو ئەو بابەتەمان بۆ بگوازێتەوە وەکو خۆی. ئەمە ناو ئەو ئامێرەیە کە کاری وردکردنی شیرینی و ئەم بابەتانەیە، لە هەمان کات فستق و شتی پێ لەتەکرێ. ئەڵێ زۆر پیسە و تەندروست نییە. دكتور سينان الله والله وسخ واتا زور زور بيسا. الموجود بوسخ شنو دكتور؟ هاي العجانه احنا معجنين بس لحد الان بنشتغل يعني ما منظفينه. الزنجار ما يتنظف، لازم تبدله وتصبغه. الزنجار هو هذا زنجار، هذا هو شو اسمه العجانه هو يجي يعني مو بيده. لا عجانه هذا مكان الدهن مالته، اذا مثلا بين فترة احنا ننظفه. افتهمك. وهو هذا شو اسمه هاي الستيل مالته هو نستخدم. ما بيه عيب، عاشت ايدكم. دا احكي على هذا. اي هذا والله احنا دائما ننظف يعني مو تنظيف، هذا لازم ينصبغ، هذا منتهي. ما دام بيه زنجار هذا لازم ينصبغ. دكتور هذا مو هذا مكان اي شفت ينزل دهن من عنده، دائما احنا بنمسحها يعني مو هذا الدهن همين يمكم. دا احكي على الزنجار فقط، الزنجار لازم ينصبغ. هذا steel ما بيعيب، وهذا لازم يتنظف طبعا. وهو احنا هسه نشوف هسه حضرتك يعني احنا جاي نشتغل يعني ورا الشغل طبعا التنظيف يبدي، صح ولا لا؟ وهذا استخدامه قليل حيل، احنا بالطاحونه نستخدم هذا اتلاف سوي ذبه برا او غيره او سوي فتح حل، هذا ما يصير طبعا. زين؟ هذا الصوان اتلاف يصير ان شاء الله. وهذا احنا نبلغيكم تدخين ممنوع. هذا النفاخ، شوف السجاير هاي عمال يعني شو اسوي؟ والله مت اي انت تتحاسب على هذا. والله قلت لهم التدخين ممنوع. ها؟ قلت لهم 100 مرة يابا التدخين ممنوع. على هذا الفقرة اكو غرامة، بس على هذا. انا حاضر كل شيء، بس يعني انا صاحب معمل مثلا شو اسوي؟ يعني اذا عامل 100 مرة اقول له يابا ترى ما يصير هيجي، ترى هذا شغل. اذا ما يسمع كلامك وانا 24 ساعة ما موجود هنا. انا هسه نحاسبك لو نحاسبهم؟ والله انا حاضر دكتور، شو تريدون انا حاضر. بابەتەکە مناقەشەکە لەسەر ئەو جگەرەیە کە لێرە لە ناوم کۆگای کێشراوە، هەر جگەرەیەک لێرە بکێشرێت 250,000 دینار سزا درێ، غەرامەکەی بەو شێوەیە. ئاوها جگەرە کێشان لە ناو هەموو کۆگایەک دروستکردنی خۆراک سزا ئەدرێت، بۆیە سزاکەش 250 دینارە. ئومێ دەکەین ئەوانەی کە ئەمڕۆ چێشتخانەیانەیە کۆگایانەیە شیرینی دروست دەکەن، ئایا کارمەندەکانیانە ناکرێت جگەرەی تیا بکێشرێت. يعني من زمان نحاول نسوي مرمر، بس رحت والله مرتين ثلاثة، هذا طلبوا من عندي فت 3 ملايين، قلت خلي شوية يصير عندنا شغل ان شاء الله نسوي مرمر. الله يرزقك. تسلم بارك. هذا بس للتنظيف مو للشغل، هذا بس للتنظيف. هذا ان شاء الله هو للتنظيف لازم. لا لا، مو هذا مال قاع، مو مال الشغل. بس اسمعني، هذا ما مقبول عندك، جقاير ما مقبول، هاي الطاحونه ما مقبول عندك. ماشي. الجام مكسور عندك. غسل هنا واصل، هذا هنا واصل. غاز شو يسوي جو؟ والله هسه غاز جابوه، ما ادري بردانين ما ادري شنو هو. بردانين مكان الغاز شو يسوي؟ هنا. هذا شوف دكتور، ينتحرون مو بردان. شوف دكتور، هاي مكان غاز كله هنا. زين. وين؟ يعني هاي الطباخ مالته، حتى الطباخ ذاك المرة سويته steel. إيه. زين. يعني منا ياخذ الوساخه يذبه هناك على العجانه. لا لا، هاي صاحبات عندنا برا، بس هسه على مود المطر، لان حتى ما ينزل المطر منا مخلين هذا اللايلونات، لان بعض المرات هيك المطر يجي مايل بخط مايل يجي يتجوب. زين، والا هذا مع صاحبات كبيرة مو صغيرة همينه. يعني انت اليوم المطر ما تشتغل. شنو هاي دكتور؟ والله ما ادري، هسه اساله شنو هذا؟ لا لا، هذا كان نستخدمه كمسطره. اي. هسه ذابين احنا، هذا متروك يعني. هذا هم هاي متروك، هو مكسور، يعني وين يعني نشتغل بيه؟ مسطرة شو يسوي؟ بعدين ايه هسه شفت هذا الخشب، اي دا يشتغل عليه. وين؟ بس اتقرب، بس تقرب شوفه. هذا مو دا يشتغل هنا هسه. صحيح. هذا اصلا هسه صاير بيه تعفن، انا اقول لك اياه. صحيح. تعفن لو لا؟ هذا احنا ان شاء الله اذا ما يصير مقدر اسوي مرمر، اسوي مرمر، بس شنو؟ انا على هذا الشروط هسه انطيك اغلاق. على هذا الشروط اللي هسه حاليا دا اشوفه. ما مقبول، يعني عندك اشياء والله مخالفة كبيرة همين، مو هيك. شفراتك منتهية، الخشب منتهي. مزنجر؟ لا لا لا، اوف. بس الشفرات وهذا الخشب مسطرة. مسطرة ليش ما تجيبون شو اسمه؟ الومنيوم. اي. مو الومنيوم، ما عندهم نفس القياسات، عندهم قياسين. اي. ما يفيدنا. إيه، قصة منه خشب والله لازم يكون شوية. شوف التعفن مالته. شغلات يعني لازم تنتبهون عليه. صاحب المحل حضرتك؟ نعم. شلون تقبل يشتغلون؟ والله يا دكتور احنا دائما الناس دا ياكلون منا، جهال ياكلون، شياب، ما يصير والله ما يصير. وبعدين هذا شنو مخلي هنا؟ هذا هاي الفرشة. هاي الفرشة للتنظيف مالت الميز. هذا باقي بيه حال، بس شوفه، شوف الوساخه مالته. هو احنا بس ننظف به الميز، والا قمنا نستخدمها للقاع وهذا ان شاء الله. هذا والميز مالتك مال اتلاف. ذاك المرة سويت لك الاغلاق ورا راجعت يمنا. اي صح. سويت لك كتاب على البلدية؟ نعم. ايش سويت؟ ما سويت الكتاب، قلت بعدين ان شاء الله، بعد ما انطتني خبر. احنا نعطيك خبر لو انت تراجع. انا راجعت. ايش قالوا لك؟ بس قالوا غير تجيب كتاب من الصحة. ايه؟ على مود احنا اي سووا لك كتاب؟ ما سووا لي اياه. قالوا ما ادري. انت اذا ما تجي باكر يحيلوك على المحكمة. لا لا اجي. يا وقت راجع هسه نسوي لك اغلاق باكر راجع او كتاب مو سويناه له على البلدية على مود الغلق. جارێکی غەڵق کراوەتەوە. ئەوە دووەم جارە؟ ئەمە دووەم جارێکە غەڵق بکرێت. يعني بێ کردووە بێ حالی محکەمە بکرێت کە بۆ بۆچی غەڵقمان کرد؟ عینە لەسەر ئەو عینە مەوزوعە. لەسەر شروطی صحە بوو. وایە؟ ئیجازەی نەبوو لەسەر شروطی صحی بوو. ئێستا ئیسعافەوە لیش نییە؟ لەسەر شروطی تەکمیلی شروطی نییە و ئیجازەی نییە و عەمەلەکان پیتاقەیان نییە، یعنی هی مخالفاتی زۆرە بەڕاستی. يعني انت هسه اكو مخالفات، مثلا العامل ما عنده بطاقة صحية، على هذا اقل شروط العامل ده يشتغل العامل. إيه. هذول العمال. راح تقول لي يبقى شهر ويطلع، تمام؟ هذا إيه. منتهين من عنده. ايه. بس هذول العمال إيه. مو بس يشتغلون يعني تمام. يوميا غير مكان. يشتغلون غير مكان. إيه، هو يعني باي مو مكان يشتغل بشكل لازم مستمر. يحمل البطاقة الصحية. يعني بەڕێزان تەنها لەم پرۆگرامە یاخود لەم بەرنمەیە لە بەرنامەی چاودێر شەشەم شوێنە داخرێت لەبەر جێبەجێنەکردنی مەرجەکانی تەندروستی. ئەم شرینی خانەیەش داخرا هاوشێوەی شوێنەکانی دی لەبەر ئەوەی پابندی مەرجە تەندروستیەکان نەبووە. تەندروستی کەرکک لە ئیشوکاری خۆی بەردەوامە بێ و سزای ئەوانەش بە تونیەدا کامڕۆ ئاژەهر دەرخواردی هاوڵاتیانە دەن. ئێمە لە بەرنامەی چاودێر جارێ بەردەوامین. ڕێزان لە سەر شەقامی حیسابات چێشتخانەی لێیە، ئێرەش بە هەمان شێوە خواردەمەنیە. دکتۆر سینان پشکنی نەکات بە شێوەیەکی گشتی. Cezası yoktu mu? Yok, yoktu بس sen بس burada bak bana gel وكذا gel. دكتور الموجود بهذا السطل مال الحمام الموجود بيه شنو؟ هذا بس مو سطل، والله ما اعرف شو نسميه هذا وشنو حتما شلون يشيلوا؟ هو هذا شنو الموجود؟ قيمة؟ هسه راح اقول لك هذا من شنو يعني يتكون. خلينا نشوف والله. Yani madem hiç yani تمام. اي اكو هواية شيء. جارە دکتۆر گومانی لەو قیمەیە هەیە، نازانم قیمەی گۆشتە یاخود مریشکە لێی تێناگەم، ئەڵێ دواتر بۆتان شیەکەمەوە. ئەم بەفرگرە کیسەی تۆپەڵ تۆپەڵ شتی تایە، نازانم چییە. راسخ راسخ مصاري. هذا مصاري. إيه. ئەمە ناو سکی ئاژەڵە. مصاري. شوف لونه. يسوي كباب. هذا شنو؟ بس هذا هذاك اللون. المرة سألته يقول هذا طعمه يختلف. طعمه يعني يختلف. بالكباب. يصير أطيب. فهذا هسه من يعني هذا يصير كباب؟ بالضبط ده يصير وياه. يصير ويا هذا القيمة. صاحب المحل صيحة. هذا اللون شنو؟ أوه. منتهي يعني؟ منتهي مضروب. ئەوەی کە بینن لەو کامێرا زوومی کاتە سەری، ئەوەی کە بینن ئەو ڕەنگە تێکچووە، ئەو ڕەنگە تێکچوونی ئەم دنگ و گۆشتەیە کە ناوسکی حیوانە تێکچووە و ئەکرێت بە قیمە و ئامادە ئەکرێت و دەرخواردی هاوڵاتیانە درێت. ئەوەشی کە لەو سەتڵی خواریەمەیە بە هەمان شێوە ئەوەیە کراوە بە قیمە و ئەکرێت بە کەباب. بەفرگرەکەیان پڕی لەم ناوسکی حیوان و شتەیە و دکتۆر سەری بۆ لەخێنێ ئەڵێ ئەمە شیاو نییە. خلي الكاميرا يقترب، شوف الوساطة اللي بيه. صح. شعر. هاي شعر صح؟ إيه. شعر إذا بيه. دكتور تقدم لي هنا إذا ما يصير زحمة. هسه خلينا بۆی نحول هذا. بینەر بە چاوی خۆی ئەم کارە ساتە ببینێ کە لە خانەیە هەیە. کامێرا زوومیکە ئەوە مووە تووشی ئینسانە، نازانم تووشی مرۆڤە هەرچیە نازانم. يلا اغلاق، اتلاف اغلاق. منين يجيب عنده وصولات؟ واحد يجيب له. يلا اتلاف. اتلاف. شوف ايش قد ايه. هذا كله. وزنوه شوف ايش قد يطلع، هذا كله يصير اتلاف. زين واغلاق همين. يلا. اتلاف و اي اي راسا. دکتۆر ئەڵێ بەم شێوەی کارکردن قبول کراو نییە. تەندروستی کەرکک بڕیاری بە پەلەی دەست بەسەراگرتنی ئەم خۆراکە پیسانە دەستی بەسەراگیرێ، لە هەمان کاتیش ئیغلاق واتە دە ئەخرێ، ئەمە ئیتر قبول کراو نییە. ئێمە جارێ لێرەیە لەگەڵ لیژنەکەیە بەردەوامین. هذا اللون حتى لون صح، ماله اللون متغير. منتهي. صح اللون منتهي. تشوف؟ صح. هذا دا يسوي كباب يبيع للناس. هذا يصير كباب يبيع للناس. كله يصير كباب. هذا شو؟ أي القيمة. القيمة. في شروط صحية ما متوفرة. ما متوفرة. الوساخة يعني ما ينوصف، بس مو مطعم، وهذا همينه هسه نغلقه لأن بصراحة مو مطعم هذا. مو مطعم. إيه. بس يعني إذا تريد تشوف هذول شنو هذا الوساخة. بالقاع؟ شنو هذا؟ هذا دكتور ولي أو منجلات شيء أو باني درا ونازانم أو شيء. برنج. شوف. تمن. تمن. دا يريد ينطيه للمواطن، المواطن ما يشوف. صح. جوا شكو. صح. ينطيه ياخذه ويطلع. صح. طبعا ئەوەی لە خوارەوە هەیە بەڕێزان برنجە باندرابوو لەو مەنجەڵەیە لەو بنە دانراوە، ستاف هاوکارن بەم شێوەیە بۆتانی گوازێتەوە. تەندروستی کەرکووک ئەڵێ ئەمە شیاو نییە بە هیچ شێوەیەک بدرێت بە هاوڵاتیان، هیچ شتەکانیان لە شوێنی خۆی نییە، هەمووی پیسە و بەسەر چووە و خراپە شوێنەکەی، بۆیە پێم وابێ ئێرەش داخرێ. بەختەکەی ئەمڕۆ هەمووی داخستن بووە دکتۆر وەلی. والله هذا كله كله اغلاق. اغلاق لان حظ اليوم كله اغلاق كان. سبحان الله، حبينا ندخل على مطعم نظيف حتى ننقل في صوره بانه احنا ما جايين بس على المطاعم الوسخه. صح. بس سبحان الله ما جايين نلتقي بهذول. اكيد. ڕێزان لێرە لەم چێشتخانەیە کە لەسەر دوو side ی حساباتە تقریبی نزیکەی 65 بۆ 70 کیلۆ گۆشت و قیمە و دونگی حیوان، هەر هەمووی ئەمانە دونگی ئاژەڵ، هەر هەمووی دەستی بەسەرا گیرا، لەبەرەوەی هیچی شیاو نییە بۆ خواردن. و جگە لەوەش بەڕێبەرایەتی تەندروستی کەرکووک بەشی چاودێریان هۆبەی دوو دکتۆر سینان سەرپەرشتیەکە بڕیاری داخستنی بۆ ئەم چێشتخانەیە دەرکرد، لەگەڵ ئەوەشا ئەدرێت بە دادگا لەبەرەوەی ئەڵێ ژەهر دەرخواردی هاوڵاتیانە کرد. من ماوەتەوە بیڵێم لەم هەڵمەتە سوپاسی لیژنەکانی تەندروستی کەرکووک بکەین هۆبەی دوو، هاوکات سوپاسی ئەو ستافە بەڕێزە کە لە لیژنەکانی تەندروستی کەرکووک بەم شەوە ساردە سەرقاڵی تەندروستی هاوڵاتیانن. ڕێزی محەممەد عەلی و ستافی بەرنامەی چاودێر قبوڵ بخواسن. خوا تەمەندا لە هەفتەی داهاتوو پێتان ئاشنا بمەوە. لە خۆشیا بن.